اتفضل. عايز اعرف من حضرتك، بما ان احنا بنتكلم على البنيه التحتيه وعايز افضل عند دي، احنا بنتكلم على اماكن العاصمه الاداريه الجديده على سبيل المثال، العالمين الجديده، بنبني مجتمعات عمرانيه جديده، واكيد انتم ايديكم كلكم داخله في ده، لان ده محتاج جهد كل الشركات اللي في مصر. ايه اللي بيحصل في المجتمعات الجديده وحضرتك لمسه من وجود البنيه التحتيه؟ تمام. حضرتك خليني يعني ادي يعني زي فكره الاول على موضوع بتاع الامن وبتاع الكاميرات. الكاميرات بالمعنى حضرتك قلته زي ما كان بيتقال في 2013، ما هيش ان انا احط كاميرا على باب البيت عندي او احط كاميرا على دي بتسجل الحدث اللي بيحصل، بس ده عشان اعرف بعد كده ايه اللي حصل. التكنولوجيا دلوقتي والتطور اللي تم في الفتره اللي فاتت، واللي احنا شايفين فيه توجه دلوقتي من الحكومه في كل المناطق سواء الجديده او القديمه. الموضوع بقى اكبر من ان انا احط كاميرا وابص عليها. ده موضوع سهل ان انا احط كاميرا واحد يقعد يبص عليها، حتى لو هو بيراقب بنفسه، يعني حتى لو انا حاطط ناس وعامل كنترول روم والناس قاعده جوه اوضه بتبص على كاميرات زي اللي في المول، مش ده الهدف برضه. ده جزء كويس. الهدف ان انا امنع الجريمه. امنع الجريمه ان انا اقدر اعرف ايه اللي بيحصل. في دلوقتي برامج وسيستم بتاعت سوفت وير هي تقدر تحلل الصوره اللي موجوده. خلينا نتكلم على العاصمه الاداريه او العالمين او كل المدن الجديده اللي بتنشا دلوقتي حضرتك، في مشاريع قايمه للسيطره والتحكم على الاجهزه بتاعه الطرق، السكيورتي، الكاميرات اللي هي السيرفيلينس، الاكسس كنترول، ايفن حتى اللايتنج او الاضاءه بتاعت الشوارع. كل ده عندك سيستم بيبقى موجود بتقدر تتحكم فيه في كل حاجه جوه المدينه. طبعا اسهل جدا ان حضرتك يبقى عندك مدينه بتنشا جديده تقدر تحط فيها الحاجات دي من الاول. البرامج دلوقتي عشان ايه بقى؟ ايه اللي انا هقول لحضرتك. هحط حاجه تحت الارض؟ يعني احنا بنقول بنيه تحتيه، بنيه تحتيه، في حاجه تحت الارض؟ هو ده ما هيش تحت الارض بمعنى تحت الارض، بالعكس الحاجات كلها بتبقى وايرلس دلوقتي. يعني قصه ان انا احط حاجه تحت الارض دي مش محتاجه كابلات، مش محتاجه ممكن كابلات باور مثلا عشان الكهرباء وبتاع، بس الحاجات دي بتتحط كلها يا اما على عمود نور او على حاجه اسمها جانترز اللي هو زي جسر كده معدي في شارع حديد بحط عليه الكاميرات والحاجات. الكاميرات دي بتعمل حضرتك ايه؟ بتعمل حاجتين. بقدر ان انا امونيتور او اراقب الافراد اللي ماشيين، فبامن الافراد اللي ماشيين بسوفت وير اقوى من ان انا بس مجرد ان انا اعرف ان في حد ماشي او في زحمه ولا لا، اللي هو الفيس ريكوجنيشن. الكاميرات دي فيها خاصيه انها بتقدر تبص على الوش او على الملامح. وطبعا لو كان في فيديو احنا كان ممكن نبعته يبقى كان يتعرض، بتقدر تطلع وصله طبعا على داتابيز او على قاعده بيانات. جالنا الفيديو، بس الفيديو لانه دعائي شويه، ما هو بره يعني بره الشركه وبره فوجيتسو. ده حاجه يعني ده عندنا وعند كل الناس، ما هياش حاجه يعني السوفت وير والسيستم اللي بنتكلم عليه ده هو موجود عند كل الشركات، ما هوش خاص بشركه معينه. انما الفكره اللي انا بتكلم عليها ايه؟ ان حضرتك بتقدر تعرف وجه الشخص اللي ماشي لو مشتبه بيه بيطلع لك على طول في لحظتها. فالراجل اللي قاعد مش محتاج حتى يبص، السيستم نفسه بيدي اليرت ان في حد شخص مشتبه به هنا. هو خلي بالك اسامه بن لادن معدي بالظبط كده، هو ده اللي بيحصل. او حد متبلغ عليه، او ده بالنسبه للافراد. انا مش عاوز اطول في الفقره. فالجزء مثلا بتاع العربيات، حضرتك بتقدر العربيات كمان نفس الاجهزه دي بتقرا العربيه، بتقرا النمر. في النوع من الكاميرات بيقرا اللوحه بتاعه العربيه. عندنا من ده يعني؟ في من ده راكب ولا لسه؟ لا ده راكب وشغال. احنا بقى حضرتك اللي بتتكلم على دعايه في وزاره الداخليه، ان وزاره الداخليه اعلنت الكلام ده وده موجود، والعربيات موجوده في مصر كلها. انا شفت العربيه بتاعتكم حضرتك شفتها في المعرض وموجوده. العربيه حضرتك لو ماشيه او واقفه في الشارع وهي فيها 8 كاميرات، مش هدخل في التفاصيل الفنيه، فيها عدد من الكاميرات بره العربيه او جوه العربيه، بتصور المحيط 360 درجه حوالين العربيه. وفي كاميرا جوه في اوضه حجز او غرفه حجز جوه العربيه لو في حد مشتبه فيه، فبتصور الحجز جوه العربيه. وبتصور النمر، بتقدر تقرا نمره العربيه اللي ماشيه، ودي واصله على قاعده البيانات في وزاره الداخليه. فيقدر يقول ان العربيه دي الرخصه بتاعتها خلصانه او منتهيه، او النمره مش راكبه على العربيه، لان هي بتطلع له النمره راكبه على عربيه موديل كذا، ماركه كذا، لونها كذا. وممكن تبقى حاجه ثانيه فيعرف على طول، فيقدر يوقفها ويقدر يبلغ عليها. يبقى في هو ده بنتكلم اللي هو المنع قبل ما يحصل حاجه. انا مش هستنى لما العربيه تروح وتعمل اي مشكله يعملها. فانا بقدر أأمن افراد وبقدر أأمن المركبات. في تأمين ثالث اللي هو الاعم شويه، تأمين الحدود او البوردرز، ده ليها سيستم تاني يعني اكيد سيستم معقد اكتر.